يعني شباب طبعا الصندوق شو مسوي؟ اهلا وسهلا بعد الطريق الطويل. نورتنا والله، نورت البصرة. هسه شوف شوف، لا اشرقت اشرقت. مثل ما تشوفون هذا الوجيه، هذا صلبوخ. تاخرت اللي جيت. طبعا هسه احنا وصلنا لبيتكم، احنا اليوم عندنا فيديو مغامره، فقبل ما نروح بس قبل للمغامره المغامرة ارتاح نريد وريح نشوف لا هسه ما نريد نشوف الحيوانات اللي عندك. جاهزات اصلا هنا إيه. ينتظرنا. انا عفتين روك ولوسي. ضبط وياهن. انت ضايف وياهم. ضبط وياهن أشياء نريد جديدة. نشوفن ونشوفن للمتابعين. تعال. يلا. صلبوخ منا عندك اضافه. هذا روك. عازله هسه انا عازله. هذا روك. لان بس طلايب. مشاكل ها. بس طلايب صايرة هالفترة. زين هاي شنو هاي عرفنا عليها؟ هاي غدناها شخصية جديده، تعال تعال هنا. حلو. هالفترة ما كان كلب الماي هذا النادر الابيض. هي تخاف تستحي بس يقوم عليها. تعال تعال. انت شنو جايب كل الفصائل؟ جايب الصغيرة والوسطانيه والكبيرة، يعني الاحجام الصغيرة والكبيرة جابهن. هي وصلت لها حامل بعد ما اقدر اذبها. صدق خطيه البقية بحياتك ما تنفراخه. ما مقسومات ولا شيء. شوف هاي الشخصية الجديدة. يا الله. تعال تعال. شنو هاي ما شاء الله، ولك شنو هذا؟ هذا احنا نسميه هنا شنو هذا؟ الاسد سكار، سميناه سكار على اسم. بعلوس ايش قدوتها جواها؟ ايه حجمه. بلا طبله طبله. تعال. طبله طبله. يا نوعية هذا هذا البجدر. ها؟ البجدر فصيلة الشمال هذا. مثل ما تشوفون. تعال لوسي. تعال وخر لوسي، طلع لنا اياها. تعال لوسي تعال. لا تقتلها، لا. لوسي تعال هنا لوسي. ما يقتلنها؟ لا. طلع هذا الزفت لا ينكتب. لا هي متعلم عليه. يعني والله. متعلمات؟ متعلمات عليه. مثل ما تشوفون هذا من فصائل ها الكلاب الجبلية، هاي دائما وين تكون؟ تكون وي رعاة الغنم، رعاة الغنم اللي يسكنون الجبال والريف، دائما تصير عندهم هاي الكلاب العالية والضخمه، ليش؟ هذا يأمن. هذا الكلب ما يخلي ذيب يوصل للقطيع، تعال، الكلب كلش قوي وشرس وفخم، يعني بحيث تعال لو تقرب لي هنا عباس. قرب لي. قرب لي تشوف شفيده ما شاء الله. مثل يا اسد. باعوا شفيده شفست كبير كل الضخم، رجلينا وديناته كبار. لو تجيني هنا هم قرب رقم 3 عباس، شوف انيابه، شوف فكه. رفعه، حاول ترفعه، حاول ترفعه. هاي ربع. يا الله. على رقم 1 عباس. انا خاف ارفع عظمي. لا امان. يا الله عباس رقم 1. اي. بعد يرتفع، بعد يرتفع، بعد يرتفع. خله يصير طولك، هو يصير طولك، خله يصير طولك. لك ثقيل. ارفع وياي، ارفع وياي. يلا. ما شاء يصير الله. طولك. الوي يديك، الوي هنا حتى ياخذ. إيش أرفعه؟ يلا الوي يديك انت. شباب شوفوا شوفوا الضخامة مالته. خليها بس مسقره هيك بس اصلا. بالضبط. ارجع. سكار تعال. زين انت هذا شنو هذا حاطه مال حلبات مال قتال؟ هذا؟ اشوف لك تنشر مقاطع عليه قاتل. لا. ها؟ بعده. مو هو هذا. اكو واحد نفسه يشبه هذا، جبناه من المغامرات القوية، ذياب خنازير، بعد امن على روحك من هذا. يعني هسه هذا جو التدريب. جو التدريب بعد. حلو. يعني هسه هذا جاي تجهزه جاي تدرب بيه وتجهزه للصيد. بالضبط. يعني تطلع بيه تخليه يصير حيوانات. انت تعرف خطورة الخنازير بعد. يا حيوان يا قبل قبالها. لا ماكو ما يستوعب اصلا. ما شاء الله. يعني ام اللوس الشمشم وهذا يصير. فهسه احنا خلونا نرتاح بما انه شفنا شتاب صلبوخ وعرفناكم عليهم. هي لوسي وسكار مو؟ وهاي شو اسمها؟ ريفه. ريفة. يعني شباب طبعا صلبوخ شو مسوي؟ تعطيني ها؟ شو اسمه تستغرب تعالي عيب شنو هاي؟ هذا ما عطني تعطيني. عيب يا تعال. يعني بعد علي. مع بالوس تغار تغار. متقار. ها؟ اذيها عادات واحد. تسوي غلط مرات؟ شلون تفهمني؟ شلون ايه هسه كذا هذا الشيء غلط سويت. عيب يا تعال هنا. شوف اسوي شيء. ما تخليه. هسه مجرد هسه ما اعطتك هي غير. إيه. اعطي لوسي اشارة، لوسي good boy good boy لوسي. لا قلت له اول مرة لوسي تعاون. ما شاء الله ايش قد شايف حيوانات ذكية مثل لوسي ما شفت. يعني اذكى حيوان شفته انا بالعراق احتمال، لان هسه اذا اعطى صلبوخ تاكلني. بعدين هسه ننظف. وهذا الحيوان شوفوه من عبالنا ما يفتهم، تعلمه هي تربيه. هسه عقده من أبد لوسي، ما بعدين تبي. نشوفهم قدرات لوسي. بعد ما شفت شيء بعد. بما انه جينا وشوفناكم حيوانات صلبوخ، يعني جايب الصغير والكبير بالكلاب. هي صارت هوايته ومهنته هاي بالصيد او بيع وتربيه وجني. فخلونا ناخذ شوية استراحه، خوش. استراحة. وبعدين؟ استراحة هواي. ننطلق رحلتنا جديده. ان شاء الله. حطونا like. حاليا جاي نجهز بالاستطلاع مالتنا. هنا يا ابو حيدر، اللي اكثريتكم ما يعرف حيدر، يعرف صلبوخ ولا صلبوخ. هنا عباس اخوه الصغير. اي صلبوخ راح يجيب لوسي وبقية الغراض والمعدات ونتوكل. شنو الاجواء هنا بالبصره؟ والله لا تشوف الاجواء بعد، صلوات نعمه. مستوين وعلي. لا مستويين مستويين. اقول لك هو تمر البصرة شو وقت لحق؟ والله حتى التمر بعد ما اريده، بعد ما ناكله بطلنا كلش دوم. هو لا رطب ولا تمر. البشر صار مثل الرطب، نص ونص استوى هنا. يقول لك هذا هاي والله الترطيب، هاي الحلول الترطيب، عم ما اريد النخل. ما نريد. ما نزرعه. وعليكم السلام. بعد ما طرقع. نزرعه دوم. اي والله. لا ناكل طرقع. رطبه ولا تمره، كل شيء ما نريد، خذوها بس ما اريد والله. أشحط. عم استواي استواي. والله عمي استوى، اخير شيء شوف راح اصير مثل ريحه. الله يساعدك. وصلت لنا. هنا نص ونص صاير وعلي. صاير رطبة رطب. أنا. إيه، رطب. وانا رطب. رطبه. اليوم بهاي الاجواء الشتويه، يعني انا ما نقول حارة شتويه، راح نطلع مغامرة صيد ويا صلبوخ. حاليا هو جاي يجيب بالمعدات واللي هسه ما طالع شيل على قلبنا. هلا، فخلوكم ويا هذا الفيديو، مشاهده ممتعة. مثل ما تشوفون هاي الماكينة مال الزورق مالتنا، وهذا صلبوخ العاوي. يلا يا اخي. كسر الجامه والله. لا لا اقلب بالطبر. يلا يلا ساعدها ساعدها ملوس، يلا ملوس، يلا يلا يلا، انا ملوس انا ملوس. وهسه طالعين للبار ويا عليكا، وراح تشوفون الاحداث اليوم. مثل كلش ما كلش قوية. تشوفون سوي هيجي صلبوخ، سوي هيجي تليفون. حاليا ويا الشباب ولوسي والمعدات الكاملة متوجهين الى ارض الطحالب والحوريات. اليوم الصيد لا. الحورية. لا، شو اسمه؟ اليوم الصيد الحورية. حورية البحر اليوم نصيدها لكم. طبعا اليوم نوثق لكم توثيق كامل لا، الحورية، فانت حط like. اصعد لا، مو اصعد. اذا ما تحط like ما تجي الحورية. والسده ما راح نصعد. شباب راح تشوفون يعني هواي مفاجآت بهذا الفيديو، انت خليك ويانا ولا تفشل الفيديو. انصحك نصيحة لان تعرف الوضع. تعال يمي، تعرف هذا موتنا، ايش فيك بس تقمت؟ شوفوه هذا يا هلا بعلاوي، شفتوه؟ كيلو like. والله هسه احنا طالعين وعوفوا كل شيء وركزوا لي بلوسي، عارفه الكل جاية هنا لين انا صاعد هنا. هاي احنا نسميها ارض السباحين. شوف طفلنا اللي عمره سنتين يسبح. ومثل ما تشوفون اخواننا اخواتنا الطيبين، لحد الان احنا جاي نمشي نهر دجله، والجو كلش حار والشمس ما تغيب، يعني حتى لقطات ما جاي نقدر ناخذ لان الشمس ورانا ورانا. والله هسه رايحين احنا، يعني اذا تسمعون صوت واضح ما اعرف، لان منا صوت الماكينة ومنا صوت المي. شوفوا واو، ما اعرف اذا تسمعون صوتي. رايحين المكان، متوجهين المكان. صلبوخ قال لكم هناك في حيوانات برية على مود نصيدهم. خلوكم ويانا، ان شاء الله اليوم تستمتعون بالمشاهدة. يلا اخوتي، يلا بالنشامه، يلا احزاب ظهري، يلا هدادي. يلا ولك. عندنا عركة. مر. عندنا عركة، يلا اخوت حزام ظهري. يلا. كلهم لا شردهم. شباب، طبعا اليوم صلبوخ، تعال تعال صلبوخ، تعال تعال. هسه اكثريتهم يعني اعتقد صارت عندهم سهولة انه يقولون شنو هاي الشيء اللي عبالهم الشاشة. شباب، هذا سلاح، بس هذا السلاح مو للطيور البريه. هذا سلاح من هذا لا للطيور البرية ولا للحيوانات البريه. للاسماك البحريه. هذا سلاح للاسماك البحريه، واعتقد هنا نادرا يصيدون به. طبعا هذا هو مال صلبوخ، ما اعرف صلبوخ منين يجيب هاي السوالف. شوفوا شباب، هذا الرمح، خوش الفالة القاتلة، هذا الرمح. صلبوخ تعال اعطيك تصوير الستار جبار. هذا ينسحب هو منه غير بس قوية هاي. كضها من اثنينات، هي قوية كلش. آه. قويه، كضها من اثنيناتهن. ايه. وهنا حاول، اي بس توصلها، حاول توصلها لهنا. آه. اي هسه وصلها، عشت ايدك. شو هاي، حيل قوية. ايه. شباب، هذا يجي وياها شنو؟ حبل يربط وين؟ هنا بهاي الحديدة، بهذا السهم مثل ما تشوفون، بس الحبل مالتها وين؟ مارصه شامره، لان يقول ردت اشوف قوتها ورفعتها لي فوق ولا. اي والله. المهم هنا فهذا أطلقها، يجي هنا وياها أطلقها. حبل. هذا من يشوف السمكة مثلا، هسه احنا بالبلم ونشوف سمكة ويا الجرف، خوش يسوي طب يصيدها. اكو بعد شيء. طوف. ها، هاي شنو هاي؟ طلقه هاي. تعال تعال، شوفوا شوفوا التحويرات، فشقه. ايه. هاي فشقه مال ايش؟ مال هبكشي. خوش، شوف شو محمر، شو محورها، محورها سكين. شنو طلبوخ؟ شنو شغلها؟ شنو قبينا؟ والله باو شلون مسويها سكين، والله ابو درب. هي فشقه. زين، خلينا نشوفهم طريقة استعمال هذا. مثل ما تشوفون هاي الفالة او المصيدة مال السمك، الرمح يسموها، خوش كثرية الرمح او الفالة او السهم مال السمك. فشوف القوة مالتها. بي. هاي شنو؟ من طق السمكة هيك، مين راح تطلع؟ راح تطلع هيك، راح تنفتح. جر راح الخيط جاك تنفتح. السمكة. راح تنفتح الحديدة مالتها على إيه، مود لا إيه، هاي، تنمص أهم شي منها. هاي. اها، فتجر الخيط، تطلع السمكة، تذبحها وتشويها وتاكلها. بالعافية عليك. بالعافية عليك. معلومة خطيرة. تطلع المكان، صلبوخ يقول لك هنا هواي حيوانات بريه. شوف المكان، اذا صادفنا حيوان بري نجيب الفخاخ مالتنا ونجي نصيد هنا ان شاء الله. شباب، طبعا احنا وجاي نتمشى فشفنا هاي الشجره، صلبوخ يقول شنو هاي الشجرة؟ سولف لنا بالله عليها. اها، تعالوا شباب، هاي الشجرة يسموها عنب الواوي. هاي ورا فترة صلبوخ راح تجي تلقيها مفتوحة ورده. والله هيش مفتوحه. يعني إيه. مفتح ورد من عندي. يتفتح، عافية. شلون الورد الاحمر هسه حتى احكي. باعوه، هذا عنب الواوي شباب، هذا لا احد ياكله، هذا نقيس وسام، لا احد ياكله، خاف يشوفوه. باعوا مادة صبغية بيه. هسه احنا راح نطب بهاي الجزرة ونشوف بلكت نلقي جحور على مود نجيب افخاخ ونصبهن هنا، لان صلبوخ يقول دائما نلقي هنايا ابو الحصين او الثعالب او الواوية او الحيوانات البرية. قدامنا يستكشف المكان. يلا. خاف اكو خلاص يصير. يلا خلي، تعالوا ويانا وشوفوا المغامرة ويا ام الناس. يلا let's go. Come on, come on, go, go. وانتم طبيتوا وانا هذه بزز بيه، يا كمان كمان. تعال تعال اخوي، تعال تعال هاي بعد انت مغامر. هاي بقوليات ما يسمونها. كان عبانا الغابات بس بديانا، ما ندري هنا اكو غابات، غابات مهجورة هنا. دائما الحيوانات البرية تحب تمشي، يعني ما كنا نشوفها. تدري هاي بالليل الشجر عبارة عن كلها طيور. كبهن كب باليد. بالليل؟ بالليل. صورين الفيديو بالليل؟ يعني كلش كلش حلوة اذا صورنا فيديو بالليل. خلونا هسه نوثق. واذا ما انكفن بالايد انكفن بالرمح. يلا يلا ملوك. يلا لوسي، big boy، big boy لوسي، go. شوفوا جمال هاي الطيور، بدي هسه انا اطلق عليها من الرمح الصياد، بس خطيه موسم تكاثر، كل شيء جاي يتكاثر هسه هنا. بس والله حلوة الحج. عليك، وينك؟ اين انت؟ خلنا نروح لعليكا، خلنا نروح. هذا بس لا قالك بلا قال. هاي خلنا نتخلى عليكا من هنا. تعال تعال. تخلى منا تخلى. قرقتوا شنو؟ جاي اطلع. تعال. شوف. جاي من الفوق، طبعا لقينا هنا مكان مليان عبارة عن صدف ومحار. شباب شوف هسه انا منكم شغلات حلوة. شباب هاي قبل كنا شو نسوي؟ نروح مثلا على البحر اللي بيهن زميج. شوف هاي القوقعة شلون حلوة، اعطيها رقم 3. شوف هاي شلون حلوة، هواي يعني نوعيات بيها. شوف هاي القوقعة الثانية، هاي القوقعة الثالثة، هاي الرابعة، نوعيات هواي بيها. ذكرنا نرجع للبيت نعطيك واحدة الكبر. تتذكر هاي شلون؟ هاي بالافلام الكبوق مثله. مال الحرب. المهم فشباب موضوعنا مو على البوق، موضوعنا تدرون شو نسوي؟ هاي قبل نجمعهن ونزرفهن زرف مثل هاي وتسويهن قلادة او سوار من قوقع، فد حلوات كلش حلوات. واو. مثل ما تشوفون اخواننا اخواتنا طيبين بعد الاستطلاع، للاسف الشديد ما لقينا ولا جحر او حيوان بري. طلبوخ عطل يقول نوبات انا ادفن هنا يعني شايف، بس احنا ما شفنا. تعال نروح نستطلع غير مكان. والله نريد نشوف فالوسي، اذا نروح بالسفينة تجي ورانا نسبح؟ ايه. والله سعد. لا شنو قليله قلة بالسباحه. ها ما قال في شوي حافل. يلا تعال اطلع اطلع. يلا روح. يلا لوسي. اعبر اعبر. اعبر. خلينا نشوف لوسي صورها. صورها ورا. نشوف لوسي. لوسي. ابناء ابويا بعيدة قريب. خطية خطية ما تعرف تسبح. كان هالبارحة انا من اسبحين. تعالوا من جديد. تعالوا من جديد. درباك الماكينة درباك. مقوش مقوش. رجعني ورا ارجع انا شنو؟ غرقت ها. خطية ما تعرف تسبح. ما تعرف تسبح. والله ما فيه ما في ما في احد طلبوخ. انا اشيل ثاني بخر لا انا تعال هنا تعال انا ارفع اشياء بعد حيل حيلي. خطيه. تعالي تعالي تعالي. قاع يمك قاع. القوات كانها والده عبالها صلبوخ ابنها، شلون تخاف عليه. والله نريد نختبر وفاها هسه بغير شيء. والله افتر. اخواننا اخواتنا الطيبين راح نخيم هنا على مود ننتظر بلكي تطلع لنا الحيوانات البرية بالليل ونشوفها ونتبعها الى جحورها وبيوتها على مود شنو؟ ننصب لها فخاخ. صلبوخ قال خلينا ننتظر ما دام عندنا وقت لما تصير الدنيا الليل وهي طلعن. هذا يصير اسد؟ تعصيبني انا اسد. اوه حساني حبيبي. جرات جرات يبو بعد جرات. والله لو عندنا بالفلفل اكو جرات. يلا عيسى يلا ابو العيس جيب لنا الترمز ابو العيس. ترمز البلا البلا انزل الزلة غلاظه غلاظه غلاظه. طب صديق البلم اصدقك. نجيب مغامر من سوق مريدي. سوق مريدي ببغداد. والله ما عليه. خلينا نخيم. سوي مقلب عيسى. تعال سوي مقلب عيسى. تعال صلبوخ تعال صلبوخ شوف هاي الشجرة. شباب طبعا تدرون بينا ما دام ما لقينا صيد راح نسوي دارغه بهذا الفيديو بواحد من جماعتنا. راح اصير صلبوخ وافهمكم وافهم صلبوخ على المقلب مالتنا. خوش خلوكم ويانا. اهم شيء اريدكم تخلون لايك وتشاركون هذا الفيديو جميع اصدقائكم على مود يتونسون مثل ما انتم تتونسون. خلونا نطب 3 مليون باقرب وقت. صلبوخ تعال بساعة تعال خلوا ما يشدوه. شد عيسى شد عيسى تعال بساعة. تعال وثق لنا على هاي الشجرة تعال. تعال بساعة صلبوخ. ها صلبوخ اقول لك سوي مقلب عيسى. شنو المقلب؟ جاهز؟ شنو المقلب؟ شنو المقلب راح اقول لك شنو نسوي؟ نقول له لعيسى نريد نشوف وفاء لوسي، خوش؟ نقول له نشوفها تحب صلبوخ لو لا؟ شو نقول له؟ نقول له اضربها ها اضرب صلبوخ خلينا نشوفها شو تسوي، هي من تضربها قلت سوقها عليه وخليها تركض وراها الا تعضك، خوش؟ ما يخالف انا مقلب هذا الا تعضك، خوش؟ تعال صلبوخ بس اهم شيء شنو؟ يكون تكون عضه قويه. خوش. يعني بس خاف انه بنرجع تناخذ للطوارئ. طبعا هو يبغى علينا بس ما يدري شكو، عباله نوثق على شيء. مثل ما تشوفون انتم هاي الطبيعة الحلوة. ايه. خلابه. شوف هسه وين راح نخيم؟ مناظر راح نظل جذابه. منتظرين هنا يا شباب، يباني جاي ننتظر هنا على مود نشوف الحيوانات البرية المتواجدة هنا، لان صلبوخ يقول هي ظلام، بس تظلم تسمع اصواتهم. فان شاء الله مقلب يعجبكم. ايه، فانتم حطوا لنا like، قد تريد هذا الفيديو اصلا؟ هذا الفيديو اذا عيسى تاذي بدي يوصل 100,000 like. 100,000 like، قد بعد نطب 3 مليون. شيء قليل، شيء قليل. 3 مليون. 3 مليون ما تصعب عليكم ان شاء الله، 3 مليون ولا 4 مليون ولا 10 مليون، وصلبوخم ان شاء الله المليونين. حبيبي. بما انه انت طبيت المليون، الف مبروك. حبيبي، بارك فيك. ان شاء الله عن قريب 3 مليون. اشوفك احسن مغامر الصياد. الذيب. شنو رايك تبيع لي لوسي؟ خذها ببلاش. ايش تستغنى عنها؟ ما لا، انا الطير اللي يستاهل. يلا خلينا نروح نجهز المهمة ونكمل المقلب. يلا. يلا خلينا. يلا، هاي ملوس حاليا، ملوس. شايف مقطع اللوسي ها؟ ايه. اذا واحد يضربك عود تحامي لك. وفاء فول. قول والله صدق وفيه؟ مقطع نزل شفته شلون عبط. ايه، وفي يعني هسه نجرب وفاها؟ ابد ابد. والله انا اشك انه يعني بس تركض ما تسوي شيء. لا لا لا. تريد انت تجرب بكيفك، انت تطقني؟ والله زين. تريد انت تطقني؟ لا، كا هي يكون طقك صاحبكم من هاي. عيسى لو حسن. خلي عيسى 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 عيسى. هسه عيسى عد العلم، ترى عيسى دائما يوكلها ويشربها. ما تعضه، بس خوفك. انت شو تسوي اذا شباب، هسه نريد نشوف وفاء لوسي. خوش، صلبوخ شو يقول؟ يقول هاي لوسي اوفى كلب بالعالم. قلت له الوفاء يمي بايكر ولوسي مالاتي اوفى كلاب بالعالم. هسه احنا تراهنا. لا ابد ابد. بما انه شباب، بما انه عيسى راح نخلي صاحبه على مود ها نعرف وفاها، لان صاحبه ما اعتقد تنبع عليه. شباب، بس ها قدام المتابعين، اذا طقيناك ها وما نبحث ها وما حامتك او دافعت عنك، بعد لا تقول ما لا لا، بعد لا تقول ما توفى كلب بالعالم. لا، اللي يعرف ليش ما يطبيها. تعالوا شوفوا، تعالوا شوفوا شباب. طبعا هي هسه ها هاي لوسي باعوها حتى ما تقبل تعوف صلبك. بتكاها من هنا؟ ايه. كذها من هنا؟ ايه. وهسه راح اذيكم بوفاء لوسي، للعلم انا كل مقطع اطلع لكم وفاء لوسي. يعني بس اليوم يعني كذا ويجي واحد يضرب. اليوم عليك اصرع له هذا الشيء، قلت بوي لوسي. انا بركبها تعظم لي النوم. بس لا تعوفه، لا نبحث، لا تعوفه لان تركض ورا عيسى تعضه. يلا تعال، والتصوير واضح؟ شوف انت مجرد ما التصوير واضح؟ واضح. يلا، هي ما تعضك، لا تخاف، ما تعضك. لا هي بس ما تعضك، هي ما تعضك. لا تعضه. ها؟ تعضه ده شيء، بس لا تهدي. لا ما لا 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 ما بالكاط يلا. بس خاف تعضني. لا لا. رقم. عيسى. جيب انا. ارفع قصبه، ارفع قصبه. لا جيب انا، خليك قاعد هنا. لوسي تعال هنا، تعال هنا، تعال هنا. شباب، good boy، good boy، good boy، good boy، sit sit. يعني هو راح نجرب الوفاء وانا اعرف راح انعض، فراح اربده بهاي وافشخ راسي. لا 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 لا، مو هيك، من الشباب تعضني. يلا شباب، يلا حاول. شباب، انا حاضر كاب لوسي. ها خلينا نشوف هالصدق وفية حامل صلبوخ تدافع عنه. راح يطقوني لوسي. لوسي. لوسي واضحة واضحة. شوف شو سوي. شوف لوسي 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 تعال لوسي. شوف شوف. وين شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ انا كنت قاعد عوفه. شو تعوبه؟ ها؟ تدري لو ما نازل بشر كان عضته؟ رب القوات مو عضته وعلي. يلا ربك رادت عضك. شو انت تسوي؟ ولك هي غير رادت تعضني، ما متعمداني. تعوفها. تدري ما انا ما متعمد، متعمد؟ لا. ما متعمد. وين قمت؟ هي رادت العضه ترى. ما رادت تعضي. رادت العضه. انا جاي اشوف رادت عضه يعني. بس ما شفت ردة، لا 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 لا، ما شفت ردة فعل قوية، شفت إيه. ردة فعل لا، قوية؟ لا. لا لو ما نازل بالماء يتعضى. والله ولا يم الوفا. والله العظيم لو ما نازل بالماء يتعضى. تعال تعال عيد. كبها لا كبها كبها. عيد تعال، يلا يلا عيد عيد يا شباب عيد. واخرها هالمرة يقول ما عضتني، يعني شنو هذا يريد اذيته لنفسه. لا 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 لا، ترى من الساعة لا تخاف والله، بس هي ما شفت ردة فعل قوية. تعالوا ركاض من نفسك. شفت ردة فعل قوية؟ لا عادي. شباب، انتوا البداية عادي. شفت ردة فعل قوية؟ عليك شوف شلون صافنا عرفته اذاني باوع. يلا. لوشي شوف شلون تفتر عليك تريد تعض عليك. جو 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 جو. والله تعضك لو ما رايح. بس تدرون شباب هسه من حتى لوسي. إيه. عضتني عضتني. انا عضتني انا. لا. هيثم، عيب، وش عيب؟ لا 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 لا، عضتني. تعال، وش هيثم، وين عضتك؟ وين عضتني نار. هيثم؟ شوف. شقت البطرون. شوف خرب إنه دار انا. شو داخلها؟ شو داخلها؟ لا تأذى. لا لا لا. لا. لا لا، تأذي. وين عضتك؟ لا. قم قم قم. لا. والله قم، لوسي، عيب لوسي. سويت فيها، عضتني انا، عضتني لك، عضة صلبوخ امي. مو عضتني، ظفرها طفرت علي. قوم خرب بالجو. والله هسه قم. خرب بالجو، شلون لقفتك؟ والله لا، ركب عنها. شلون شرد. لقفتك؟ لو ظل واقف ما تعضه، بس لا ينشرد والله. تأذيت. لوسي، تعال اعتذري من عنده، تعال تعال اعتذري. لا خطيه. يلا اعتذري من عنده، اعتذري لوسي. يا تعال عم وخر، لا تعضل الولد. لا لا بقى. تعال وثق، تعال شوف شوف، تعال وثق، تعال تعال وثق، خلينا يقولون كذا وهذا مسوي نايت مغلب. بابا انا واقف كل هلا بالطيب. يلا انت، والله انا ما علي. شباب، انا مو علي، راد يختبر وفاء لوسي وشاف وفاء لوسي. اجيك 14 ابره من وراء هذا المقلب شباب، يعني وقر وقر وقر. وين صورت عدل العضه؟ صورت عدل. والله والله. شباب، احنا ما نحب المقالب، لا لا، صلبوخ عيب عليك تخلي هذا، عيب يعني عيب. يعني تخيل انت لو اخوي يطقني ما تخليه. مشيني غير لو سوى فيه. بس هو شلون مشت عليه؟ يعني للعلم يعرفها تعضه، شلون مشت عليها وطقاني؟ على التصوير. والله. بس توسي الصراحه الصراحه، وفيه لو مو وفيه؟ والله وفيه. وفيه. غصبا عليك. والله وفيه. لوسي يستهزئ بيك. يلا تعال. انا تعال. ما افكر بالعضه، البنطلون ثاني لبسه جاي يصور به. تعال لوسي، استهزئ. عمي، هاي ام اللوس. ها، شوف هاي الوفاء. ام اللوس. شوف الوفاء. كل الكلاب تروح لها بدوي، بالوفاء، بالذكاء، بالسباحه، بالصيد، بالمغامرات، وتبقى number 1. أم اللوس. ام اللوس، واحد، اثنين. شباب، خلونا like واشتراك بالقناه، راح نقطع هذا الفيديو خوش، لان راح نخيم ونصور فيديو ثاني خوش، يعني هذا الفيديو كلش قوي. يتبع الفيديو القادم ما اسولف لكم. like واشتراك وانتظرونا بفيديو جديد. الفيديو القادم كلش قوي ترى. قناة انتظروا صلبوخ ثانية بالوصف. ثانية. قناة صلبوخ بالوصف، نريد 2 مليون يطب باسرع وقت. بسرع وقت، يلا. جو. جيش عليك بكل أبكم. مكان.